كتاب الراب مغربي غادي تلقى شايفين شادين واحد ال chapitre اللي كبيره، groupe اللي قدر يبدل الشكل ديال الراب في المغرب واللي جاو بواحد l'énergie positive وخلاو الطبعة ديالهم في كاع les scènes اللي داروا. اكثر من 15 عام ديال العشرة بواحد ال discographie اللي كبيرة بزاف. شايفين. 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 شو شايفين؟ صداع الدري ديال شايفين. groupe اللي inspira الراب مغربي، groupe اللي قدر ي inspirer génération على قدها. هذه هي story ديال شايفين، وهذا هو الارث اللي خلاو واللي عمرو غادي يموت. C'est comment? Papa, moi quand j'étais petit, j'ai regardé des clips. Tu vois, j'aime bien le hip-hop, la culture américaine. Donc je suis passionné. Et quand j'étais petit, j'ai commencé à réfléchir de faire la musique. Toi, c'est quoi le premier clip qui t'a marqué? Les clips de 50, là, 50 Cent. I don't give a fuck now. I serve anybody like niggas who hustle up. Damn, coke price go up, capsules come down. The D's running my crib, I'm nowhere to be found. I want them to love me like they love pop. But holla in New York for sure, they tell you I'm local. And the plan is to put the rap game in the choke. I'm fully focused, man. My money on my mind, got a meal out the deal, and I'm still in the grind. Ouais, c'est l'époque en fait. À l'époque, Eminem. C'est notre époque, je pense. Moi aussi, c'est un peu pareil, hein. Je suis tombé amoureux de la musique de la même manière. Avant, moi, j'écoutais, au fait. J'écoutais plein de trucs avec mon père et tout. Et toujours, j'avais cette image dans ma tête que c'était moi qui faisais ça. Genre, même si j'écoutais du reggae, du blues, du rock, du rap, c'était dans ma tête, c'était moi. Moi, je faisais ça. Je m'imaginais en train de le faire. Bah, du coup, le boost, le vrai boost, le vrai déclic et le jour où j'ai cliqué, c'est quand il y a eu le parabole déjà au Maroc et tout. Du coup, on commençait à avoir des clips sur MTV et tout ça. Et c'est l'époque 50 Eminem qui m'a mis une claque, moi, au départ. Et c'est comme ça que j'ai découvert vraiment le hip-hop et c'est comme ça que je me suis mis. Et من هنا فين بديت كان بدا ال hustling ديال واحد البروش، فهمتي، بدا كيحاول يلقى داكشي اللي بغاو يوصل ليه بالطريقة ديالو بوحدو. الحاجة الوحيدة اللي كنت كندير هي الموسيقى. باش نبعد من داك حتى شي واحد ما يبقى يقول لي شي حاجة، انا غنمشي نعيش بوحدي، شكرا. خرجنا من دارنا بصمد صافي، عشنا في ستوديو. ما كنتش كنبغي نمشي للدار حيت كنت déjà مقفل معاهم السوايع، فهمتي. بديت كنكبر بلا ما نحس. J'ai perdu mes parents. J'avais perdu ma mère الله يرحمها وانا عندي 8 سنين ولا 9 سنين. الوالد ديالي وما عرفتش كيفاش غادي، الله يرحمه حتى هو. وبقيت انا وشعيب بوحدنا. ايه هي هذيك من تما بدات شايفين ديال بصح. كاين واحد ال mouvement من لا شيء لشي حاجه، donc مادام خرجنا من هاد اللعيبة لا شيء لشي حاجه، donc نقدروا نوصلوا هاد اللعيبة لشي حاجة اللي incroyable. الا بديتو كديروا هاد الراب قاصح ما غاديش تقدروا تعيشوا به، parce que المغرب les contraintes كدا كدا، ما غادوزوش les festivals، ما غادوزوش فعلا. OK, c'est comme ça qu'il faut faire. انا jamais lié ma vie المغرب، j'ai lié ma vie كيفاش دازت مع راسي، ماشي المغرب. عمرني ما قلت المغرب واو مشكلة. انا جيت نحكي على هذاك الشيء اللي طاري ديالي انا مع راسي ومع وسط الدار ووسط من اربعة الحيوط اللي عايش فيهم، نزيدو على المغرب غادي نموت، tu vois, donc بلاش. ما عرفتش شكون تبع احلام هاد البلاد هادي، ما هادشي ما كيدخلش فلوس بزاف، حنا ماشي ناس لاباس علينا، يعني تا الا ما درتي والو راه ما غاديش تلقى دار تخشى فيها ولا تلقى باك مخلي لك شي ورثه مزيانه ولا شي projet ولا شي لعيبه، donc ما كاين والو. الا جبتيها في راسك غتخشى في شي حاجة، خصوصا ما قريتيش ولا ما درتيش شي حاجة، ولا ما خدمتيش في شركة ولا ما قريتيش باش تشد داك السميك. De s'ouvrir de cette manière, sachant qu'il n'y a rien au Maroc. Je sais pas, pour backer tout ça, il n'y a pas une industrie, il n'y a pas une infrastructure, il n'y a pas des médias qui vont relayer ça tellement fort. Genre, nous, on se bat. C'est pour ça qu'on vise le côté artistique de la chose et on vise. C'est comme ça qu'on peut faire parler du truc. Parce que حيت حنا في واحد البلاد شويه صعيبه، فهمتي البلان؟ ولا بغيتي دير فيها الموسيقى خصك يكون عندك ديال النحاس. مثلا نوصلوا نكونوا احسن groupe داز في العالم، mais pourquoi pas تكون من احسن الجروبات اللي دازوا في العالم، ماشي احسن groupe، ولكن كمغربي تكون من احسن الجروبات اللي دازوا في العالم. Ça c'est le défi, ça c'est le défi ultime, ça c'est ce que je veux faire. واخويا حنا كتقولها بواحد ال feeling ديال، فهمتيني، ديال باغي دير شي حاجه، المعنى ديالها هي علاش لا. Nous, on a toujours opté pour des systèmes D, pour des plans B, c'est ça au fait qu'on a fait. وصلوا في 2011 ال génération موازين la finale، قالوا لهم ال jury هادشي اللي كديروا زوين ولكن مازال شويه ديال الخدمه. عامين من بعد ما حبسوش، les mixtapes، les singles، la radio، les concerts، وحسوا براسهم بانهم واجدين اليوم باش يجيو يطلعوا في la scène ديال كورسا لايف. بغيتكم ديروا لي الصداع، الدراري ديال شايفين. Génération موازين في 2011 بحالنا بحال كاع الدراري اللي كيبغيو يبارتيسيبيو فيها. غير هو انا وشعيب كان عندنا واحد البلان فاش نهار قررنا نشاركو في génération موازين، فاش ريحنا قلنا تيساط هاد ال génération موازين ما غاديش نمشيو باش نشاركو فيها، الا ما مشيناش باش نديوها بلا ما نمشيو لها. والله مخاودين دراري. Donc مشينا باش عندنا واحد الهدف بين عينينا، خصنا نمشيو نديو génération موازين، حيت باش كانت زعما هي زعما كاع ديالنا كانوا باغيين يشاركوا فيها، حيت كتعطي زعما تقدر تكون التلفازه، كتقدر فهمتي تكون زعما قدام واحد ال public اللي كبير اللي يقدر يكتشفك وانت يلاه بادي، surtout هذيك l'édition اللي كان فيها رضوان وكلشي. المهم مشينا شاركنا، كان عندنا واحد الهدف كنا كنبغيو نمشيو باش نديروها. المهم مشينا دوزنا داكشي اللي درنا، داكشي اللي كنبغيو نديرو، اللي كنعرفو نديرو، يعني ما درناش شي حاجه، درنا داكشي اللي كنعرفو نديرو. عندي مع ال combo عندي مع ال basket كندير الدنك ومشاه بالحرب اللي طرق السرح كيرف كيفال كيدير طرق السرح منو بزاف دار المساعة كوري كسالش كيما مصدورة كيسالش كاع الموري. المهم كنظن من تما الناس ولاو متبعين كثر، ولاو كيعرفوا شايفين كثر. وبقى ال groupe، كان عندنا ديك الساعه ستوديو ديالنا حنايا، كان داروا لنا واحد السيد ديك الساعه، يلاه درنا ستوديو هذا، يلاه ولينا stable وبقينا خدامين في les projets، ومع الوقت تما فين سجلنا صاحبي. صاحبي, c'était un titre plutôt rap pop pour que ça passe en radio, parce qu'au Maroc c'est comme ça. ما تضيعش راسك، لا طحتي نوض نوض عاود اللي فاتك، صاحبي ما تضيعش راسك. ومن بعد génération موازين راه ما ربعناش يدينا، راه مشينا دمرنا عليها باش خرجنا ال mixtape. Mixtape سميتها l'énergie. شايفين l'énergie mixtape. Mixtape سميتها énergie. La mixtape سميتها énergie. شايفين. Donc la mixtape l'énergie, c'était un projet اللي فكرنا نديرو juste après موازين نيت في 2011. بدينا في 2011 نيت، كتاب لي خرج في الصيف ديال 2012. C'est un projet اللي سافرنا على قبلو باش نديروه، حيت اسفي ما كانش فيها فين نقدروا نخدمو، فين نقدروا، كان خصنا نسافروا باش نكتشفوا، نخرجوا شويه، نغديو شويه داك الدماغ، نتلاقاو مع الدراري، نتلاقاو مع الناس اللي عندهم plus d'expérience que nous. و effectivement 2012 بقينا في مراكش، بقينا خدامين، خدمنا مع بزاف ديال الدراري، تلاقينا مع بزاف ديال الدراري، ومنهم هذوك اللي بانوا معنا في ال mixtape. C'est une mixtape اللي دوزنا عليها ايام ديال les nuits blanches. C'est une mixtape اللي درناها وحنا حاضرين. كما كتعرف، اي حاجة كتقاتل عليها، hard work pays off. الشيء اللي طرا، دارت واحد le succès par rapport لديك الوقيته، par rapport الراب المغربي في ديك الوقيته، mais ما كانش داكشي اللي كنا، زعما ما دارش داكشي اللي حنا كنا مازال باغيين نديرو، وهادشي اللي خلانا مازال نزيدو، مازال نعطيو. Donc la mixtape كان démarrage، c'était le vrai démarrage. واخا بدينا شحال هادي، la mixtape c'était le vrai démarrage. Cherchez-vous de neuf. في اليوم ال hip hop المغربي داير عز، ما غير خصك كار ولا هاد ال track، لا غير خصك تهز هاك هنا على القصة تلقانا، زيد هاك على l'énergie في خاطر الناس سخفانة. سقف ستيل واقع، كل صباح كل ليلة تحرك راسك كما disque واخا يكون a cappella. حس براسي سخون وفيا الجاد ديال 10، لا جبنا l'énergie حيت سالات الحجرة. والدراري only shit اللي كتنافس المراكنة، اقوى beats، اقوى flow، اقوى جوج numbers، ما كيكذبوش، ما دويش تتسباقنا. Les clips et التصوير et الكليبات ديالكم شايفين واحد ال qualité incroyable، vraiment داكشي امريكان. وابا حفظوا ال game ومليون مية اللي غتعرف فيه بيتشك خود وغربح فيه، حنا كنديرو حاجة اخرى، سر قاري مع 8 وما ديتش لمو شف اخرى. ما عمرنا ما كنا كنتخيلوا غادي نكونوا كنديروا كليبات بحال هكا. في الاول فاش اول مرة كنفكروا نديروا كليب، راه كنا وياه كنا كنقولوا ما يمكنش نديروا كليبات كبار، mais مع الوقت بدينا ملي بدينا اول مرة درنا كليب قلنا علاش ما نحاولوش نديروا بحال. ما يطلعوش الشايط، ماشي بحال بحالي بعض الحيط، اللي رضى على راسو يكون بوزبال، يشنق راسو بخايط. مغربي فوق الكتاف كلاطا شاد المي. انا من عادتنا كنا ديما ملي كنصايبوا شي حاجه، ملي كنبغيو نصايبوا شي حاجة كنصايبوها على واحد الهدف، فهمتي؟ داكشي علاش ما كنلوحوش بزاف ديال ال disques في واحد الوقت قصير، فهمتيني؟ حيت بامكاننا نصوروا كليبات ونلوحوهم في كل شهر، ولكن بحال غيبقاو جوج. كان واحد المرحلة اللي كتقول فهمتيني ما غاديش حنا نبقاو مزيرين باش يسمعوا الناس داكشي اللي بغاو، خصنا نديرو داكشي حنا اللي بغينا حنا، donc اختارينا داك ال style. Flow وسط من 1000 غيبقاو جوج، عارف شكون كدوي بلاك ياس، كنقولو غير شوية وكنساليو لك عام ديال الهضرة، شدا كتحك فيما كتعاود كتحك كتسيني العام ديال الحقره. درنا غيبقاو جوج، وكانت واحد بسبب وكانت واحد l'évolution ديال ال hip hop في المغرب اللي الى يومنا هذا. علاش؟ قلنا لهم بلي حنا ما محتاجينش الراديو والتلفازه باش ندير انا موسيقى اللي بغات الراديو والتلفازه، انا حر، انترنت ديال كلشي، اللي بغى يتصنت ليا مرحبا به، اللي ما بغاش يتصنت ليا هو حر، فهمتي؟ كتبقى ديك الحرية ديال بصح ديال التعبير، ماشي الحرية اللي فوق الوراق، فهمتي؟ الحرية ديال بصح. يعني انا تانا فاش كنهضر في ال disque ديالي راه كنهضر على داكشي باش كنحس وكيفاش كنفكر وكيفاش فين البلاصة انا عايش فيها، فهمتي؟ بغيت نقول لك هادشي اللي كاين. شهر واحد تيقنا بالله راه لا ما يمكنش، لا ما ديرش، لا ما تفعلش، لا ما تركش، صافي. Mais ما عمرنا سمعناها، ما عمرنا ما تحبساش. اكبر دليل هو ملي كطلع la scène دابا كيبان لك فودك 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 ولا ما تكونش تحرك من المال. خاص دوز شايفين. باش تعرفوا الكلمة لا وحدي تتحول العقل ساقط اكبر صغر فرقانا الهرمه كيما نديرو وجا نبقاو في التسع جا ونلقاو الزم فيكم الملايكه اللي قالها يجيب لها خذ هذا العصا الصفحة ديال جامايكا كيف ديال سلقى لبسات سترينغ وبا لحية بحال هو ويخيم الرابحة. 7000 واحد كيغني داكشي اللي كنتي كتكتب في البيت بوحدك. اسفي. فهمتيني؟ وكتامن بداكشي اللي كتكتب وكيولي هو كيحس به وكيغوت به بحال كيهضر على راسو، سالات الهضرة، فهمتي؟ Donc ارا ليا la suite. نقدروا نحلوا لنا بزاف البيبان، كنا نقدروا نمشيو لهم facilement، نديرو فلوس. جيش غير عجنوا بيناتهم وانت اللي ما بدلتيش بسبابهم باقي وسط الحفرة ما تقعدتيش من دابا راسك ما تعاود تحنيش. ما جيتش نقول لك البلاد والغيرة ونغني لك البيوضه، راه كلنا فيها وعارفينها كيفاش منخوضه. Au début c'était en 2014، راه باش تقول ما غاديش ندير disque للراديو، وانت هذيك الساعة كنا في 2014 كنا نكونوا فهمتي les nouveaux اش كاين، les nouveaux في نايار ديال ديك الوقيته، وجاونا les opportunités في هذاك الاتجاه، mais on n'a pas voulu ça حيتاش ça travestit un peu la musique ديالنا، tu vois, c'est pas ce qu'on voulait vraiment. Et du coup il y a داك le risque اللي خدينا، قلت لك وداك الشيء باش ميزينا على انترنت. جلسنا عام ما خرجنا حتى شي حاجه. كنا بغينا نخرجوا البوم وداك الشيء، المهم ما كتبش، وقررنا اننا نديرو شي حاجة ديك الساعه. إيه، خدمنا على ال EP 07. جلا بلا ما تشري فيهم راكي موجود بسمهم، جلا بلا ما تشري فيهم راكي موجود بسمهم، جلا بلا ما تشري فيهم. ما كانش بدلش ماليش قاتلو معايا بوالو، ما كانش يقش في اللي كيلحسو بغاو مني كلشي. علمتني الوقت كيفاش نقدر ندير كلشي بوالو. كاينين شي كلاب خايفين كينبحو باغيني نمشي، حيت عارفيني مقود، حيت عارفيني مقود، حيت عارفيني مقود، حيت عارفيني مقود. EP 07 هي واحد ال concept اللي درناه اللي فيه la touche ديال شايفين دابا، فهمتيني؟ حيت شايفين دابا لقاو الطريق ديالهم، لقاو شنو باغيين يديروا وكذا. و l'EP 07 راه كتهضر على راسك، كنهضروا فيه على les expériences personnelles ديالنا، حيت بغينا نبدلو، ما بغيناش نبقاو نهضروا على الدولة وعلى السياسه. حنا بغينا نديرو شي حاجة اللي كت motiver الناس، بغينا الناس يسمعوا الموسيقى ويحاول تخلق فيه واحد l'énergie اللي غادي يقدر يبدل بها، حيت المشاكل كنا كنعيشوا فيهم، فهمتي ال plan؟ وكنا ماشي كنا كنعرفوا. هادشي اللي كاين، ولكن ماشي كنا كنعرفوا كيفاش نخرجوا منها، سواء اننا غنبقاو نبكيو وغنبقاو ما غنبدلو حتى شي حاجه، سواء اننا غادي حنا مضروبين ولكن غادي غتهز الضربة ديالك وغتمشي تقاتل باش تقدر تبدل داكشي اللي ضرك. هادشي اللي كاين. نكونوا في الاستوديو ما تنكونوش كاعيين ومعصبين وكنقولوا لا راه شفرونا، لا راه داروا لنا. كنكونوا بحال اي rappeur، حيت بزاف ديال les rappeurs كيعطيو صوره اخرى من فوتو فوق مورا الميكرو، حيت حنا ملي كنكونوا في الاستوديو كن composer وكنكونوا ميتين من الضحك كاع بعض المرات و طالقينها وكنصوبوا داكشي par plaisir. Donc انا كنبغي ن partager مع الناس هذيك الفرحة اللي كتكون فيها ملي كنديروا morceau واعر انا وسمول ولا كيعجبنا وكنفكروا راه غادي يخرج وغادي يفرقع مثلا. Je sais pas si c'est pas conscient d'élever toute une génération, d'essayer de les motiver, d'essayer de leur montrer que ouais, c'est la merde, mais vas-y, si tu te fais pas un truc pour toi, si tu te sauves pas toi-même, si tu prends pas ta vie en main toi-même, si tu prends pas ton talent en main toi-même, tu vois, automatiquement tu compares. Il y a une comparaison de ouais, c'est la merde, mais tu peux faire. Je pense qu'il n'y a pas plus conscient que de chanter les malheurs à chaque fois et chanter la merde à chaque fois et les rappeler les gens des trucs qui changent pas et qui sont sur les journaux, qui sont dans les médias, que monsieur chez l'épicier il connaît, tout le monde il connaît, tu vois. Et pour nous, je pense qu'il n'y a pas plus conscient. On vient de cités où les gens ils galèrent et on en a vu, mais on voulait pas refléter ça. Non, on voulait essayer de switcher ça, de montrer aux gens qu'on vient du même environnement, mais les gars, regardez, on est là, on est avec vous, on est entre vous, entre nous, là, vous nous voyez, on est en train de le faire, donc faites-le. حنا راه بنادم عادي، غير حنا عندنا واحد l'espoir وكنحاولوا نت libérer او من كاع داكشي اللي كيحاول يردنا اللور، وكنحاولوا نحلوا البيبان اللي كيبانوا لنا مسدودين، même على les jeunes تا هما، باش تا هما نخليهم يحلموا. هو ان بنادم عطينا هذاك l'espoir اللي بغينا نعطيه، و je pense عطينا واحد l'énergie مقوده اللي يقدر يحل بها بزاف ديال البيبان، وهادشي اللي بغينا، فهمتي؟ كيف ما حنا عطانا الله دوك الكودات بغينا ن partager هم مع الناس، فهمتيني؟ Nous, on veut donner de l'espoir partout où on va. Ça se voit quand on est ailleurs, ça se voit parce que on a dépassé des trucs qui auraient pu nous casser cette motivation, cette énergie. Mais si tu risques tout pour ça, c'est que tu veux juste faire ça. يعني راه يعني القباحه وداك الشيء حنا ما تنبغيوش ن véhiculer وها في ال disque ديالنا، ولا كنبغيو نوصلوا واحد ال message اللي غيخلي الدراري اللي تيتمسكوا لينا، surtout الصغار، فهمتيني؟ ما يزيدش يبقى في داك الشيء اللي غنغني ليه عليه ديال هو فين عايش وش كيفاش خصو يكون خاسر لا بالعكس، يحاول يكون احسن، فهمتيني؟ يت inspirer مني، يت inspirer من الدراري اللي كي rapper وياخذ واحد اللعيبة زوينة ويقول راه نقدر ندير انا بحالهم واحد النهار. المهم يكون شوية د l'espoir. كيحسوا بينا صحابهم، كنلاحظها بزاف، tu vois، et tu peux pas تهضر معاه وانت كبر منه ولا تهضر معاه des trucs plus philosophiques ولا تبان عليه زعما راك. بالعكس، quand tu parles terre à terre مع الناس بالهضره اللي تيهضروا، ça les touche direct. اما l'essentiel de donner un message positif à notre génération ou bien كاع الناس اللي كيتصنتوا لينا باش يزيدوا لقدام هادشي. هذا هو المهم. ولات à travers les clips، à travers الموسيقى اللي تدير، خاصها تكون similaire لداكشي اللي كاين في السوق في برا، اللي خدام، اللي poppin. Donc عاونونا les clips. ولينا كنقولوا ملي غادي تلوح كليب واعر وغيشوفوا بنادم، donc خص الموسيقى تكون واعره، كليب يكون واعر، et كيقدر داكشي يوصل. الا كان شي حاجة ناقصه من le pack، ما عرفتيش، je pense pas يقدر يمشي بعيد داكشي. ما كان ما يستاو كفر على كيبغي بركيت ال game اللور خشيت في يدي. Oh my God، وريني وكميمي cash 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 cash، هادشي اللي بغيتني. My squad وكل شي والدراري، كل واحد فينا ليه ليه كنديرو بتاعكو كيف كيف باغي معاهم تا غنشوفو شكون اللي غيمشي. Oh my God. يا خويا ولا صاحبي، راه صاحبي جيبي ولا بسطامي، اي داكشي ديالو كاع كنعرفو نديرو. تيق بيا راه كاع كنعرفو نطيبو، كاع كنعرفو نخسرو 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 نخسرو. كون غير كانت مع حاجة تعمر الفريغو، اللي كناكلو دراعي اللي كيجيبو. ما كاينش بابا ماما شري لي هذا بغيتو شري. صعيبة صعيبة الوالدين يغيبو، خاصني نجيبها نجيبها باش خوتي يعيشو خوتي يعيشو. حياتك هذا هو المهم، ماشي ال plan، سواء بموسيقى سواء بلا. المهم دير شي حاجة اللي كتبغي انت وتربح بها حياتك، هادشي اللي كاين. وما كاين لاش تبقاو تسناو شي واحد يعطيكم شي حاجه، راه حتى شي واحد ما غادي يعطيك شي حاجة الا ما جبتيهاش راسك. هذا العام تمزكتو. احسن artiste في شمال افريقيا. فهمتيني هو دري squad. And the name is Shafin. Thanks again, Afrima. Have a wonderful evening. ماد مفرقع عليهم، فهمتيني. وماد هو اللي فرقع عليهم هاد العام في 2017 بالرجوله. تقرب يموت en 2014 je pense، 2014. قال لي ما نخافش عليك، زعما عرفني، عرف شنو باغي ندير، عرفني مزيان، عرف شنو باغي ندير، فهمتي، parce qu'il me connaît je pense، انا كنبقى ولدو. Et il m'avait parlé de mes petits frères et tout، فهمتي. و juste avant de mourir كان قال لي واحد اللعبه، قال لي اخوك راه باغي يولي بحالك، زعما كون هاني، parce que حتى هو شافو هضر معاه واحد الوقيته قبل. قال لي مهدي surtout زعما tu dois le بز منك، خصك تعاونو، حيت داكشي اللي فهمتي ما باغيش يقرا، راه باغي يدير داكشي. Donc c'était ça فين عرفتو راه كان متبع، tu vois. كاينين بروجيات مع بزاف من برا، حنا هادشي اللي خدامين عليه دابا justement، فهمتي. المغرب je pense، المغرب كاين الدراري كيسمعوا، كاين صافي عندنا communauté د الراب مغربي. غيخرج شي disque، انترنت، بنادم كيدوروا بيناتهم. دابا خص بنادم من برا اللي يزيد ولا يعرفنا اكثر. ديك الخدمة اللي كنا كنديروا ديال شحال هادي باش المغاربة يزيدوا يعرفوا الراب ما بقاش محتاجينها دابا. دابا من الاحسن الدراري يفيزيو، فهمتيني، ال marché، يخرجوا يفيزيو des marchés واحد اخرين. سنين وحنا كنخدموا باش ما نبقاوش في المغرب، كان الموسيقى ما تسونطراش تولي موسيقى مغربيه. بغينا نهرسوا ديك la barrière ديال اللغة parce que حسينا بها اصلا بدات كتهرس. حتى حنا بغينا employer الموسيقى ديالنا في هذا الاتجاه هذا. ويمكن هذاك les collabs اللي درنا مع لاكريم في الاول، مثلا درنا لاكريم شحال هذا في الالبوم ديالو عرض علينا، موراها جات collab ديال مع ليلو، واحد rappeur français، في واحد ال projet ديال دراري مغاربة اللي هما نهار اللي بغاو حتى هما يحلوا les ponts لقاونا حتى حنا déjà كنا حنا حالينهم déjà، donc جمعنا بجوج وزدنا كسيرينا شوية اكثر. الالبوم ديالنا فيه des collaborations مزيانين، حنا خدمنا فيه حيت بغينا نخدمو مع الدراري عندهم واحد vision زوينه. الا قلتي un worldwide album اللي غيديرونا صافا، donc هو كاين واحد la sauce كاينه في المغرب spéciale، c'est grâce à هادشي. Donc il a pris l'initiative de ramener des artistes de France et ramener des artistes d'ici, tu Il y vois, avait au même Maroc. des beatmakers le jour de la résidence, tu vois, des donc, beatmakers de partout. Eux, ils le faisaient, mais tu sais, c'était en mode vas-y Chobi, vas-y Mad, vas-y Laylo. Tac, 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 tu vois. On balançait ça sur la chaîne Nar, il y avait zéro abonné, c'était pour la première vidéo. 225, un éléphant, tremblement de terre. Ok, je rappe comme AK, je suis devant le pape, fais-moi tourner la tête. Me touche dans quoi? Quand je roule mon pet, tu dans mon del, un Casablanca, hey. شنو كاين في الميريكان في البلوز، جاز، ولكن هما ما كيعرفوش شنو عندنا حنا هنايا. الموسيقى المغربية ما كيعرفوش، الموسيقى العربية ما كيعرفوش بزاف د الحوايج. Donc حنا قدرنا نحاولوا نخلقوا واحد اللعيبة جديدة اللي يقدروا يدخل بها، تعطي واحد la touche جديدة للراب في العالم. En fait, Je suis sûr qu'il y avait un kick super chelou. C'est arabe en fait. C'est comme s'il y avait des. Un petit demi, deux, un quart de temps. En fait, je le chante correct, ok, mais tu vois, ça. Polish le truc. Attends, j'appelle Accept. الهم ما قبلناش وبلا باسبور غادي ما رجعش كتحالف ما غنبقاش. Mon il est venu comme ça, frère. Il a fait Turquie, il a Harrag en Grèce. Nous, on est en train de faire voyager notre musique. Il y a l'histoire des immigrés et tout qui risquent leur vie pour aller ailleurs. Nous, on le fait autrement. C'est juste moi, je suis là-bas, mais je peux être ici. Alors que des gens d'ici ne peuvent pas être là-bas par rapport à des frontières. C'est important pour nous aussi, autant que jeunes Marocains, de montrer la vérité aussi, la réalité du truc. Vous connaissez Nas et vous connaissez Manicole. C'est que vous connaissez la révolution du rap marocain, les gars. Cet album qui nous fait des collaborations incroyables. C'est un album international, c'est une première pour le Maroc. Je réalise que quand je rentre au Maroc, ok, ce qu'on a visionné, c'est fait. C'est un peu comme si j'ai visualisé le truc et quand je le vivais en vrai, dans ma tête, c'est comme si je le visualisais encore. ال pioneers ديال الجروبات في المغرب c'est شايفين، فهمتي؟ ما كندويش على un groupe lambda اللي تفورما في ميدلت ولا شي لعيبه c'est ولا وبقى في ميدلت، فهمتي؟ No disrespect الميدلت، mais الصاط، فهمتي؟ راه كندوي على شايفين عاوتاني، والمزيكا ديالهم هي تقريبا المزيكا الوحيده اللي تاكسبورتات برا. نتوما الشوبي وسمول اكس من بين الاوائل اللي داروا عليكم les réactions، les vidéos ديال reaction to. Peut-être bien les premiers. مغاربه امريكانيين تفرجوا في الكليب ديالكم وداروا reaction to، ومن الاوائل كذلك ديال les jeunes groupes اللي جمعوا 100,000 150,000 ديال الناس كيتفرجوا فيهم في concert، ومن الاوائل اللي ضربتوا الملايين على يوتيوب. Ça fait plaisir، الدراري زوينين وخدامين، فهمتيني؟ ما كيهضروش بزاف، كيخدموا مزيان ما بين الناس اللي كيعجبوني. Je savais même pas qu'il y avait le trap marocain. J'ai tout découvert d'un coup là comme ça, via Shaifin, via Nar. Ils ont direct capté le côté global, international du truc. Et lui il me dit Shaifin sont fanatiques, tout le monde connaît Shaifin là-bas. Donc il y a un truc de moi, ça me fait archi plaisir de pouvoir rentrer dans les oreilles de ces gens-là aussi, tu vois. Et autant de ramener un artiste que j'aime beaucoup comme Shobi dans les oreilles de gens qui ne connaîtraient pas. Le monde il est tellement riche et des fois il y a des mecs on n'arrive même pas à les capter par rapport à ces frontières-là. Et ces gars-là, faut qu'ils viennent, faut qu'ils voient l'Europe, faut qu'ils voient l'Afrique, faut qu'ils voient tout, faut que leur musique elle se transporte. Et voilà, on est là pour ça, en espérant que déjà moi, ce qui me concerne, les Français vont s'intéresser à ce qu'ils font. Shaifin, c'est un groupe que j'ai rencontré il y a de ça un an et demi au Maroc par le biais de West, avec qui je collabore depuis maintenant un peu plus de 2 ans. Voilà, c'est des gens humainement avec qui j'ai beaucoup accroché. C'est des gens qui sont très très talentueux. Moi, je sais que ça fait un petit moment que j'écoute beaucoup de rap marocain. C'est des gens pour moi qui sont très très en avance, qui sont même précurseurs d'une certaine musique. Voilà, Shaifin, ils en font partie fortement. J'ai été très intéressé et donc j'ai tenu à les inviter sur ma mixtape Repro 3. On a fait un très bon morceau avec Mad aussi. Voilà. Bah, c'est comme je vous expliquais, c'est vraiment une très belle couleur. Ils sont très forts dans les placements, dans les flows, ils ont une vision artistique qui est incroyable. نتوما بصراحه ce que غادي voilà طق طق voilà tu vois les pièces الحوايج راه راه خدامين voilà ما كتسناو حتى شي حاجه ما كتسناو حتى شي حاجه ما حتى شي واحد ما كاينلاش نتسناو voilà. Ouais, il y a beaucoup de changements. Il y a beaucoup de changements. C'est tendu un peu parce que il y a des propositions, il y a بنادم باغي يخدم معنا. J'ai même pété les plombs pendant un moment. Déjà là, c'est gars. حبست كلشي ما كنتش باغي ندير والو، j'avais plus envie de faire شي حاجه. كنت كنحس براسي incompris dans le sens où راه الا ما دارتش هكاك راه ما غدارش. نقول لك حكيم، شكون هو سمون؟ سمون هو واحد السيد اللي فاش كنريح انا مع بنادم نهضروا نحلوا مشكل، سمون كيدير تيسكت، كيبغيش يبان خايب. ديما ديما كنولي نبان انا مريض. Le groupe انا اللي جامعو بالعربيه، الا درت شي حاجه ما تدخلش ليا في صحتي. Donc يونس عيط لي، قال لي راه خرجت لي notification، سمون quitté le groupe، ياك ما ضربتو، ياك ما ساليتوها بمره، ياك ما هذا. C'est normal، وانا دابا جاي tranquille. سمون خاصو يحاول يدير شي حاجه باش يبان باللي راه شعيب حاقر عليه و la pression والحقره راه جاي مكان ما ناويش ندوي، ولكن هذا اللي خرج من ال groupe. ودابا الشيء ما غندير والو، غيعاود يدير شي move وغيعاود يدير شي move وغيعاود يدير شي move وغنبقى نهز. سمول اكس ما عندوش مشكل مع الشوبي، ولكن عبد الصمد عنده مشكل مع شعيب. حكيم، le problème ديال شعيب انه هو ملي كيجي كيناقش معاك شي موضوع، في دماغه كيوجد راسو psychologiquement انه هو جاي يتحارب واحد الحرب اللي ما كايناش اصلا، خاصو يربح فيها، soit غلط soit ما غلط، خاصو ي prouver ليك بلي انا عندي الحق باش انني ن forcer ك انك تقبل les décisions ديالي. واش انت هو اوباما باش انا بنادم يديني على كانتو، وهذاك الشيء اللي باغي هو، وداك الشيء اللي كيبغيه هو، وداك الشيء اللي باغي هو، وداك الشيء اللي انا شنو الساط انايا تابع. انا اسمح لي يا خويا، انا راه عندي عقلي وكنفكر وشحال من حاجه. احنا وصلنا لواحد stage الساط لان كبرنا، ما بقينا الصغار العزاب. انا دابا راه عندي 26 عام و 27 عام، عندي وليداتي، كنشوف انا مستقبل ولادي، ما غاديش ن risquer بها العزاب. راه من 19 عام وانا عايش في المشاكل، فهمتيني؟ عارف هذه الحياه. They kill my energy bro، والله they kill my energy. واحد رب العالمين كيقتلوا انا chaque fois كيقتلوا. تا خويا انا راه انسان ضعيف، غدا غادي نفع مع الصباح ما نقدرش نبقى نتمشى، الله اعلم، الله كبير. غادي يعقل عليا شي واحد؟ واش غادي يعقل عليا شي واحد؟ واش غادي يزيد يدق عليا شي واحد في الدار يقول لي واه انت راه مسكين مريض وكنتي كدير راب وكذا؟ نولي نطلب حتى انا بحالي بحال هادو. اي واحد مرض كيبداو كيطلبوا به في سميتو، اجي الله تعاونوا مع هاد السيده نموت وما يديروش لي ديك اللعيبه. انا حبس كبير، لا passeport diplomatique لا حبس، بغيت تمشي شي بلاد كيشحفوا باش تمشي عندهم حتى 3 ايام، كتكره كاع. جيب هادي وجيب هاد الورقه وجيب هاد الورقه وسير وطلع ونزل باش تمشي، ومادام صاحبي كيجيك قطع فيا كيمشي. اما انت حازق في بلاد عليها وانت كتقاتل باش انك تبني واحد المستقبل ديالك، راه السطره بحال غادي كتجري 10,000 ومركب في رجلك التقالات وكتجري بدوك التقالات اصاحبي. عاد بنادم هادشي كامل وبيزيدني بفريق ديالو انا من الفوق، ديال انني تنجي حتى الحاجه الوحيده اللي هي الموسيقى اللي كتقدر تدخل الاستوديو وتفرقع، غادي يجي واحد غادي يشوش عليا انايا بالافكار ديالو. Impossible, impossible. ودابا شحال من عام وحنا كنتقاتلوا وبقينا شادين. انا ولا شي جوج مفاهمين راه شي صابر على الاخر، هذا راه مثل شعبي معروف، يعني راه ماشي كل واحد فيه العيوب ديالو. Donc كاينه واحد الحاجه مشتركه اللي زوينه اللي الله هي تبقى concentré على ديك اللعيبه. Je me disais ماشي من عند الله تلاقيت انا وعبد الصمد، انا وياه راه ما كانش غيمشي معايا شي واحد لديك الدرجه، بحال قلتي جوج حماق وقال لي واحد سير، الاخر قال لي انا والله جا غادي ومشينا. سمول il représente كاع داكشي اللي ما قدرتش انا نكون. Et فاش لاحظت هاد اللعيبات قلت سمول انا وياه نقدروا نديروا groupe مغربي واعر. دا شعيب عشت انا وياه، عرفتي ديك اللعيبه ديال الانتصارات. هاد الخدمه ديال انا وياه في الموسيقى مساويين بحال شي جيتار، فهمتيني؟ Donc ماشي هو نقدروا ما نتشافوش، ولكن une fois ندخلوا الاستوديو باش نصوبوا موسيقى كلشي كيبقى كنصوبوا موسيقى. Donc فهمتي راه 13 عام ولا شي بزاف كيجمعها غير الفوق. Sold out show وسط باريس. شرا دابل طويس والدراري. شرا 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 مسافرين مع الفاميلا. شرا شرا. كيطراو سوء تفاهم عادي، حيت ما كيبقاش داك ال rythme، كل واحد كيحس براسو غريب في داك ال terrain الجديد، فهمتي؟ Et je pense que من غير هادشي شايفين كبر من تخاصيمه، وداكشي اللي بينا في ال documentaire c'est juste باش نبينو بنادم من réalité، بحال تفرج في ال documentaire. بحال اي couple. Voilà، فهمتي؟ بحال اي خوت، بحال اي جوج. الا حيدنا من ال documentaire درنا ماكياج، فهمتي؟ عبد الصمد، كلمة على الخلاف اللي كان بيناتكم. Bah، الخلاف اللي كان داكشي في العائله، يعني كان داكشي بيناتنا انا وياك. المهم رديت لي داك الفلوس اللي ديت لي. مازال شي حاجه؟ لا، كما قال لك هو، كاين، فهمتي، كتدخل على واحد ال terrain جديد وكيدخلوا ناس اخرين من جهات اخرين، donc بعض المرات كاين سوء تفاهمات اللي كنتناقشوا الماتش عليهم. كيكبر. Mais ولا تتفرق الخدمة وكيولي كل واحد كيدير حاجة وكتحس راسك déconnecté. انا داكشي اللي بنيناه هاد السنين كاملة ما فهمتي ما يمكنش يمشي في والو. كما كيقولوا ب l'anglais on a mission، فهمتي؟ حنا نهار بدينا درنا هاد الموسيقى كان عندنا des missions دايرينهم، فهمتيني؟ كان عندنا واحد اهداف دايرينهم، وهذا واحد من الاهداف الكبار ديالنا، je pense حققناه في ال documentaire. حنا بغينا نديرو شي حاجة اللي كنبغيوها، ومادام كنديروا واحد الحاجة وكيحسوا بها les jeunes، donc راني درت خدمتي comme il faut. بغيتهم يعرفوا من الصوان اللي كيبغي يدوز غير الحب للناس، ودوز لهم واحد ال message اللي ديال غير حاول تربح حياتك داكشي اللي كتبغي. هادشي باش بغيتهم يتفكروني، ربح حياتك بداكشي اللي كتبغي، ما تربحش حياتك بشي حاجة اللي ما كتبغيهاش، غتكون بحالك بحال ماكينة ديال الصابون. شوف والله on est très chanceux كاملين، moi tous mes اللي قراو معايا واللي كنعرف، ما عندي حتى شي واحد في l'entourage ديالي انايا اللي دار الفلوس مش حاجة كيبغيها. باش نقول لك كلهم certains moments ils étaient obligés يدخلوا لشي خدمه، يسو كازي في شي حاجة باش يدخلوا الفلوس باش يقدروا يعيشوا، و les passions ديالهم كيخليوهم à côté. ولكن حنا زعما حنا كاملين، ملي كنقول حنا صافي انا وشعيب وعبد الصمد وكاع الناس اللي خدام معنا، les producteurs، الدراري اللي كيسجلوا لنا، الدراري اللي كيعاونونا في الكليبات، كلهم خلاو حياتهم وتيتكونسونطراو على هذاك الشيء باش نوصلوا فيه، فهمتي؟ كلشي خدا risque كبير في حياته. عمرك ما تقول علاش ما عنديش هادي، علاش الزهر، علاش ما عنديش الزهر. كاينش الزهر، كاينش الزهر. Pour moi, ça n'existe pas والله. كان كلشي limité، ال public limité، les concerts limités، les opportunités limitées، كلشي كان منحصر على المغرب. Donc كنكريو l'opportunité، حنا كنكريو فين ندخلوا الفلوس لراسنا، فهمتي؟ باش نغومبلاسيو هذوك les boulots classiques ونديرو quand même هذاك الشيء اللي كنبغيو وندخلوا منه الفلوس ونعيشوا. حنا بغينا هذا le mode de vie. هو يعني اللي كنتي كتقرا خصك تعرف شنو كتقرا، يعني كدير ال maths واختار علينا شي حاجه، فهمتيني؟ كدير شي حاجه، كدير ال physique وصايب لنا شي دواء، صايب لنا شي، يعني ماشي عا كتقرا داك الشيء اللي كاين في الكتوبه باش انت بدات. تحاول تدبر على واحد الوظيفة اللي باش تعيش انسان بسيط. يعني ما تضيعش وقتك في شي حاجة اللي انت اللي ما كتحبهاش. كتحب شي حاجه، كدير شي حاجة حبها، عطاها وقتك، عطاها عقلك، عطاها قلبك، وغتمشي بها فين ما بغيتي. حتى شي واحد من شي واحد شي حاجه، اللي بغينا شي حاجة يفكر مع راسو ويقصد اشنو باغي يدير ويمشي يدير داكشي بلا ما يديها حتى شي واحد، فهمتيني؟ كل واحد فيكم هنايا قادر يوصل، كل واحد فيكم هنايا قادر يكون، فهمتيني؟ ما تخليوش شي واحد يهرسكم الخوت، وكان كيتصحابوا واليوم حنا واقفين هنايا وكنهيبوا فين ما مشينا الخوت. وهذا for life، peace. شايفين ما عمرها ما غتسالي، حيت داكشي اللي كنا كنديروه باقي عايش لدابا وغيبقى عايش لديما. شايفين بالنسبة لي من احسن الجروبات اللي دازوا في المغرب، الا ما قلت احسن واحد. وحشومه هادشي هذا اللي واقع مؤخرا، بحكم ان شايفين كبيرة بزاف على هاد الدراما هادي. نتمنى ان يكون عجبكم الفيديو، ما تنساوش تخليو لي الراي ديالكم في هاد ال format الجديده، وتسناو فيديوهات بزاف على هاد الشكل هذا. هذا ما كان، نتمنى انكم تدعموا هادشي اللي كاين. See you soon.